السلام عليكم، معكم ام وليد. اليوم غنحضر العصير معكم ديال الزنجبيل فريش واناناس او بينيا وليمون او الحامض. كيجي غزال وكنتمنى تجربوه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ابوني وبارطاجيوه مع صحاباتكم ولايك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. تكونوا يا ربي تكونوا كاملين بكم مزيانين نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو هذا. كما كتشوفوا معايا انا عندي هنايا بينيا مغليه، قشور ديالها ديال اناناس، درتهم في الماء وغليتهم. دابا غنصفيها حيت القشور هما اللي فيهم فيتامينات ديال البينيا او اناناس. صافي غنصفيوها مزيان. عندنا هنا بينيا الاناناس، غنحط شويه منهم. المهم عندي نص ديال اناناس، حبه وحده او بينيا على حسب كل واحد شنو كيقول لها. وصافي غنزيد عليه الحامض او الليمون، ليمونه وحده. عندي الزنجبيل فريش واحد الطرف. ودابا ان شاء الله نكب عليه ديك الماء ديال قشور الاناناس اللي طيبت. هي هذا عندها خلطتها. دابا غنطحنوها مزيان، نعطيوها وقت ديال الطحين. نسيت البريز ما عملتوشي. نحاولوا نطحنوا، نعطيوها الوقت ديال الطحين تيولي كلشي معنا يولي ما، حيت سكن ديك الزنجبيل وبينيا وهذا خصهم الطحين مزيان. حتى انا ما نصفيهمش، بحق اللي بغى يصفيهم يصفيهم، انا ما نصفيهش، نخليه نعطيه غير وقت ديال الطحين وصافي. ونتمنى تجربوه، كيجيو غزال بديك الطيبه ديال الزنجبيل واناناس والحامض. اللي انا متعوده عليه كنشربو، بحال اللي ما متعودش عليه بغى يحلي بالعسل او السكر. هو هذا العصير معنا، كتشوف كيفاش جا الشكل ديالو. ان شاء الله يا ربي غنكبو في الكاس. هو باقي سخون دابا حيت الماء كان سخونين. نتوما تخليوه يبرد ولا تطحنوه. دابا انا غنخليه يبرد، واخا كبيتو غنولي نرجعو بلاصتو وغنخليه يبرد شويش. وهو هذا العصير معنا كيجي غزال كيشهي، الطيبه ديالو فنه. والسلام عليكم.